مع الناس. مع الناس حيث المشاكل العالقة، مع الناس حيث الهموم كثيرة، مع الناس نسأل المسؤول أو الخبير عن حلول لقضايا كبيرة تهمنا وتهم الناس. مع الناس برنامج حواري يأتيكم عبر إذاعة صوت بيروت ولبنان الواحد يوم الأربعاء عند 1 ظهرا، وفي إعادة الجمعة الساعة 9 مساء. مع الناس، وكل أسبوع قضية، مع جمانة يوسف. مستمعينا من صوت بيروت ولبنان الواحد، نحييكم وإلى لقاء جديد مع برنامجكم الأسبوعي مع الناس. الزكاة فريضة إسلامية واجبة على كل مقتدر، هدفها مد يد العون لكل فقير أو محتاج، وهي للأسف الشديد باتت فريضة شبه معطلة عند الأغلب من المسلمين، قاتل من أجلها الخليفة أبو بكر الصديق. حول هذا الموضوع الهام نستضيف أستاذ المحاسبة والاقتصاد الإسلامي وعضو سابق في مجلس أمناء صندوق الزكاة في لبنان، الدكتور سمير الشاعر. أهلا وسهلا فيك دكتور سمير. بالبداية خلينا نفتح اتصالات، اللي بيحب يبعت أي سؤال عن موضوع الزكاة عبر الواتساب على الرقم 71 518 258 71 518 258 لتبعتوا أسئلتكم حول موضوع الزكاة مع الدكتور سمير الشاعر. دكتور سمير، رمضان كريم. الله أكرم. شكرا لك. بموضوع الزكاة دكتور سمير، الزكاة باللغة العربية هي النمو والطهارة، ما تعريف الزكاة في الشرع؟ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سلام الله عليك وعلى جميع مستمعينك الكرام. طبعا هو المعنى الفقهي أو التعريف الشرعي ليس بعيدا عن المعنى اللغوي، لأنه فيني بدون ما أدخل بالتعريفات والتصنيفات في أذكر حديث رسول الله: ما بقيت الزكاة في مال إلا أفسدته. شو يعني؟ لما عم بينبهنا الرسول عليه الصلاة والسلام أنه ما بقيت الزكاة في مال إلا أفسدته، أنه المال حتى يطهر بدك تطلع منه حق الفقير اللي هو حق الله في هذا المال. يعني أول شيء ربنا أكرمك وجعلك قادر وغني. 2 قال لك هذا المال 97.5% كلهم لإلك، 2.5 منهم فقط هن حق عموم الفقراء. يعني شوف أنت لحالك عندك 7.5% مما تملك، 97.5% مما تملك، وعموم الفقراء لهم 2.5%. لذلك تسمى حق الله وحق الفقراء. مين اللي بياخد هذه الأموال؟ هن هيدول المصارف بين اللي احنا بيوصلون. أول المصارف من المذكورين بآية 60 بسورة التوبة هم الفقراء. فربنا سبحانه وتعالى لما اللغة قالت عنا طهرة، حقيقة أن الرسول نبهنا أنه حتى تطهر مالك شيل منه هذا القدر من المال، أي أطع الله في مالك، زي ما بتطيع الله بالصلاة، بتطيع الله بالصيام، طيع الله بأداء حق المال أمام الله عز وجل، واجعل نصيب للفقراء في مالك. نعم، خلينا نحكي عن شروط المال الذي تجب عليه الزكاة. هلأ بالتقسيم الفقهي هن 6 شروط. نعم. أول شيء الإنسان لابد أنه يكون مالك للمال، يعني أول شرط هو الملك. يعني نعم. أنا ما بزكي مال جاري ولا بزكي مال خيي، أنا بزكي مال اللي أنا بملكه، يعني الملك اللي بسموه الفقهاء الملك التام، يعني اللي أنا ملك أستطيع هذا مال أملكه وأستطيع التصرف فيه. الملك بسموه تام، يعني لا ينازعني فيه بقراري بتصرف فيه أحد. 2 النماء، أن يكون المال بطبعه نامي، أن يكون المال نامي. هلأ النماء نوعين، مال بسموه نامي بطبيعته، ومال بسموه نامي بالحكم. يعني مثلا لو أنا زرعت شجر ليمون أعطاني ثمر، نعم، هذا نامي بطبعه. لو أنا عندي 20 خروف تكاثروا صاروا 30 خروف، هذا مال نامي بطبعه. أما لو أنا عندي 20,000 دولار، أنا وخيي عنده 20,000 دولار، شو عملت أنا؟ خبيتهم تحت المخدة، وخيي راح أخذهم بالتجارة، ربحوا ودفع منهم زكاة. بيجي بقول لأنه هو ربح يدفع زكاة، وأنا بما أني ما ربحت ما بدفع زكاة. قالوا الفقهاء لا،
مالك هو نامي حكما. شو يعني بالحكم؟ يعني أنت لو أتحت له الفرصة للنماء لنمى، ولكن أنت عطلت نماءه فبالتالي وجبت فيه الزكاة. لذلك شو بقولوا لك؟ تشغيل المال كي لا تأكله الصدقة، لا تأكله، لأنه إذا عندك المال ما عم بتشغليه شو بصير؟ كل سنة بينقص. نعم. فهو التشجيع من النبي عليه الصلاة والسلام ومن الشرع الحنيف أنه شغل مالك بما يرضي الله عز وجل وادفع زكاته من أرباحه. لذلك بتلاقي أغلب اللي بيشغل ماله يندر ينقص رأس المال لأنه عم يدفع الزكاة من الربح. أعطيك مثال مبسط. فضل. لو أنت أخذت $100 واستثمرتيها وربحت 10%، يعني قد صار معك؟ 110. إذا كانت $100 زكاتها 2.5%، والعشرة كمان خلينا نقول 2.5، يعني أنت عندك قد 2.75 سنت. يعني شو عم تدفع الزكاة من العشرة ناقصة منهم نقول 3 للتسهيل. نعم. شو بقي بعد 100؟ 7. فأنت حفظ رأس مالك وأنت دفعت زكاتك من شو؟ من الأرباح. لذلك الشرع الحنيف حثنا على تنمية الأموال. هلأ لما تقولي لي وام كيف بدي نمي مالي وما في ثقة وما في كذا وما في عندي غير، هذا موضوع تاني. بس نحن عم نحكي الشرع جعل لنا ترتيب للمال بشكل يخدم نفسه وما أنت تخدمه. أما إذا أنت عطلته بموضوع النماء فأنت عم تضر حالك وبالنهاية حتدفع حق الله في هذا المال. هذا الشرط الثاني. الشرط الثالث إنه يمر حول. شو يعني حول؟ اللي إحنا بنقول باللغة العامية السنة الهجرية. نعم. أنا اليوم كنت موظف عم صمد لنقول كل شهر من معاشي $200، بعد 5 شهور صرت مصمد $1000. كمان للتبسيط خلينا نفترض إنه النصاب هو، هلا حنحكي شو النصاب. النصاب هو مقدار من المال. نعم. بيقول لي انت عليك دفع زكاة او ما عليك دفع زكاة. اذا انا ملكت هذا النصاب، نفترض النصاب $1000، مجرد اني امتلكت $1000 بيجي بسجل عندي على ورقة على جنب انه اليوم بدأ الحول تاعي، بدأت السنة الهجرية. يمكن يكون السنة الهجرية تاعيتي انا ب15 رجب، خيي يمكن تكون بنص رمضان، خي الثالث بجمادى الآخرة، وهكذا. كل واحد من المسلمين له الحول اللي هو امتلك فيه النصاب. لما يبدأ الحول، هذا اليوم اللي سجلته بعده بسنة كاملة بدفع أول زكاة. بعده بدفع أول زكاة. يعني لو فرضا أنا ب15 رجب زي ما ضربنا بالمثال، ب15 رجب سنة الماضية نعم. أنا امتلكت النصاب، فب15 رجب اللي قطع كان مفترض شو ادفع أنا؟ زكاتي. أنا بدفع زكاتي. يعني بعد ما يمر على المال اللي هو مستوفي شروط النصاب سنة كاملة بدفع بلش زكاتي. أنا بنظر بس من بداية الحول وفعليا بتصير كل سنة، بعدين بصير على طول أنا مثلا زكاتي ب15 رجب. نعم. أنا بصير إلا إذا رجع الواحد انتكس حاله ما عاد بقى عنده نصاب. النصاب اللي هو الشرط الرابع هو مقدار من المال، خلينا ناخده بالعملة النقدية وبالحلية وبخلاف ذلك، هو 85 جرام ذهب. هو 85 جرام ذهب. يعني أنا اليوم حتى أعرف قد ايه النصاب بتصل على أي صيغة أو بفوت على الإنترنت على أي أسواق مالية وبشوف قد ايه سعر الذهب. بقول مثلا الجرام فرضا $10 للتبسيط عشان المستمعين. بقول 85 ضرب 10 يعني على المثال هيدا. طبعا هلا الواقع النصاب مختلف أعلى، بصير اللي مالك $850 يعني امتلك نصاب. اليوم تقريبا $2700 تقريبا النصاب اليوم تقريبا. يعني بيطلع بينزل على حسب الذهب. يعني الواحد حتى يتأكد بيجي بيقول 85 جرام قد سعرهم بالسوق يا صايغ او يا متخصصين بالذهب، بقول له والله 2500، فاذا النصاب 2500. بكره يمكن يصير 3 حسب ما بيطلع بينزل الذهب. ما احنا ما بنفتي على رقم واحد موحد للناس. عرفت شو؟ فهذا يرتبط حتى تشوفي كمان قديش اقتصادنا وقديش مسؤوليتنا متابعة الأحوال الاقتصادية وتغير الحال وخلاف ذلك. بعدين عندنا خلو من الدين. أول شيء قبل الخلو الدين، بس للتفسير أكتر دكتور سمير، لما عم نحكي نحن 85 جرام من الذهب يساوي $10 ضرب $10 ضرب $10. يعني نحن عم نحكي هون عن بس فقط عن الحلي، أو عم نحكي عن الزكاة بالشكل العام تحتسب على هذا المقدار؟ أغلب الثروات هي على في كثير من الأموال. هلا بعدد لك إياهم في كثير. يعني مالك اللي أنت مصمتي لشقة لكذا للحلي للاستثمارات لزكاة المؤسسات لزكاة نعم. الشركات لكذا، كله على أساس على أساس نصاب 85 جرام. نعم. قليل اللي هن خارج ذلك، اللي هن الزروع واللي هن مثلا لنقول فرضا بعض الصناعات، بعض المحاجر، زكاة العسل، الكنز مثلا أو الركاز، هدول عندهم نسب خاصة. هن نسب الزكاة 4 تقريبا. نعم. 2.5 هي الأوسع.
5 و10 مرتبطة بالزروع. إذا كنت أنا عم بروي بتكلف لأشتري المي لأروي الزرع فبتكون نسبة الزكاة 5، وإذا أنا عم بعتمد على المطر فبتكون نسبة الزكاة 10. والأخيرة هي 20% لما يكون أنا لقيت كنز أو عندي اللي بيسموها الخمس، يعني بقيمة الخمس هي لما يلاقي أنا كنز باخد منه 20%، أنا بطلع منه 20% وبمتلك الباقي. ولكن اليوم هذا اختلف الحكم. ليه؟ لأنه لو لقيتي كنز اليوم بتاخده عادة الدولة. نعم. إذا عطيتك كان مكافأة ساعتها بتزكي المكافأة، بس بتكون المكافأة رجعت مرة تانية على 2.5، ما بقى على 20%. فإذا أغلب الأموال المعاش اليوم في العاصمة أو في أغلب أحوالنا الاقتصادية هي قريبة من 2.5. لما نروح على الزروع اختلفت، لما نلاقي كذا اختلفت. والاختلاف الأخير بالنسب هو بالحيوان. الحيوان لما يكون أنا عندي زكاة حيوان مرتبطة بالعدد مش بتجارة الحيوان. يعني أنا اليوم فرضا في ناس بيستوردوا لنقول الأبقار والأغنام عشان الذبح للناس تأمن لها اللحوم، هيدول اللي عندهم تجارة بيزكوها 2.5%. أما نعم. اللي عنده ثروة زي اللي بالصحراء عنده ثروة حيوانية يعني ثروته مجمعة بالعدد. في مثلا بيجي بقول لك مثلا بالبقر بس يصير عندك 30 من البقر بكون عندك شو بتطلع تبيع. هذا اسم اللي عمره سنة من البقر اسمه تبيع. اللي أكبر منه شوي اسمه مسنة، يعني حسب اسمه تابع لوالدته. صحيح. مثلا بالخروف بس يصير عندك 40 بتطلعي شات. بالجمال بس يصير عندك 5 جمال بتطلعي جمل، بتطلعي شات سوري. بس يصيروا 25 جمل بتطلعي جمل انت واحد منهم. فالحيوان عنده نسب، عنده بيطلع عددا اذا كان عدد مش تجاره، وعندك نسب الزروع وعندك نسب الركاز. هيدول المختلفين. اما اغلب الاموال الباقيه هي بس هيدي ارقام ثابته دكتور سمير، يعني لا تتغير. لا تتغير. نعم. سعر الذهب للجرام النصاب بتغير، ثروتك وثروتي بتتغير، ثروه المستمعين بتتغير. اما هيدول النسب ثابتين ما بتتغير. نعم. نعم. خليني بس باقي شرطين حتى نكون خلصنا شروط المال. باقي الزياده عن حاجاته الاصليه. يعني مثلا انا عم باكل وبشرب وبعلم اولادي وبتطبب وخلاف ذلك، وبعد ما اكتفيت بحياتي كريمه، انتبهوا للي بقوله، حياه كريمه صمدت، اللي صمدته اذا بلغ النصاب 85 جرام ساعتها بزكي. اما مثلا يعني بوصل لبعض الناس عندهم مبالغات بغير محلها. يعني واحد صادف انه امبارح نام بلا عشاء، ولا يومين عم بدور على شغل، بيشتغل لمياومه، واول ما اجى $10 راح زكى $10. هذا ربنا ما فرض عليه الزكاه. هذا يعني تكلف اشياء ما انزل الله بها من سلطان. هذا يعني للاسف على قولة بعض العلماء هذا اسمه ورع بارد. هذا اسمه ورع بارد. ربنا ما قال لك انه ضيق على نفسك، قال لك عيش بكرامه، البس، كل واشرب. طبعا اذا بلغت هذا امرك الى الله عز وجل، بس احنا عم نقول عاش بكرامه، تعلم، اتطبب هو واولاده وكل شيء وصمد. اللي زاد عن حاجاتك الأصلية اللي هو هذا الشرط الخامس، اللي زاد عن حاجاتك الأصلية هرجع عيد، واللي زاد عن حاجاتك الأصلية وبلغ نصاب هو الذي يزكى. مش ما معي آكل بروح بزكي، هذا ما هيك الشرع قال. أما إذا بده يفتح واحد على حسابه شرع شأنه يصطفل بقى، هو أمام الله هو يحاسب. آخر شيء، آخر شرط اللي هو السادس، اللي هو أن يكون خاليا من الدين، اللي بيسموه الفقهاء الخلو من الدين. شو يعني الخلو من الدين؟ يعني أنا اليوم أمتلك $10,000 للتبسيط كمان، $10,000 وعلي ديون خلال سنة جاية، مش أكتر من سنة. انتبهوا لأنه هيدا حنرجع له. علي ديون خلال سنة جاية، مثلا أقساط لشقتي $8,000. قد ايه بقي معي بعد إذا خصمت الدين؟ $2,000. نعم. وإذا إحنا اليوم قالوا يا صايغ قد ايه النصاب؟ قال لي والله 3000 للتبسيط، فرضا للتبسيط 3000. أنا قد ايه معي؟ أقل ما يملك، أقل من النصاب، فبكون نعم. علي زكاة؟ لا. نعم. مع أنه كان أنا مالك شو 10 بس علي خلال سنة قادمة قد ايه؟ 8000. شو اللي بقي معي جاهزين للزكاة؟ 2000. بما أنه 2000 أقل من النصاب ما بكون علي زكاة. شوف الرحمة، سبحان الله. شوف نعم. الرحمة. وليه بنقول ديون سنة بس لقدام؟ لأنه الزكاة بتتجدد سنويا الزكاة. بينما لو أخذنا المثال بطريقة تانية، 10,000 نفسها وعلي ديون 3000، شو بقي معي بعد خصم الدين؟ 7. اسألنا قد ايه النصاب؟ قال لي والله 3000 للتبسيط كمان. أنا عندي أكثر من النصاب، فإذا بدفع زكاة 10 ولا 7؟ أنا بدفع زكاة 7. لذلك قالوا الفقهاء الخلو من الدين. ما بيجي والله أنا مالك 10 وعلي ديون 3، لا، أنا بقول لك أن تخصم الديون اللي هي عليك وتزكي الباقي فقط. وهذه كمان من رحمة الله علينا. هذا السؤال اللي سألتيه عن شروط المال والسعة، إن شاء الله يكون أضاف للمستمعين. خلينا نحكي دكتور سمير الشاعر عن طريقة إعطاء الزكاة، مال الزكاة لمن يصرف، لمن يعطى.
طبعا نحن من يأخذ الزكاة هذا الاجتهاد فيها واقف. بمعنى شو يعني؟ احنا اليوم لما ربنا سبحانه وتعالى في سورة التوبة بالآية 60 حصرها ب8 مصارف الفقراء المساكين العاملين عليها إلى آخر الآية، ما ليس لنا بقى زيادة أي مصرف. شو يعني؟ لما نقول كلمة مصرف من مصارف الزكاة يعني الناس اللي بياخذوا زكاة. نعم. يعني أنا اليوم ما في يقول والله بما أنه الظروف تغيرت أنا أجتهد أنه نفوت مثلا استثمار البنى التحتية بالزكاة. هذا ليس لك أنك تجتهد. لو كان الأمر متروك للاجتهاد كان تركوا للنبي عليه الصلاة والسلام. حتى النبي شو قال لما سألوا أحدهم عن الزكاة؟ قال له إن الله لم يرتضي بها بقسم نبي ولا غيره فقسمها بنفسه. يعني حتى النبي ما هو أضاف أقسام، هن جاءوا بالآية. لاحظي ما حدد لك الأموال من وين بتيجي الزكاة، حدد لك اللي بدهم ياخذوا الزكاة، حتى نشوف العناية الربانية بالفئات الضعيفة، حتى نشوف العناية الربانية والرحمة الربانية بالفئات المحتاجة. سبحان الله. ما لاحظي ترك المال مفتوح، أي مال فيه كسب. شو ربنا قال في القرآن الكريم؟ وأنفقوا من طيبات ما كسبتم. شو قال الفقهاء؟ يعني كل كسب حلال، جعله مطلق مفتوح، بينما اللي بياخذوا الزكاة مقيد من مصارف نقطة على السطر ما بزيدوا. هلا بتقولي لي بالاجتهاد الفقهي الجديد والمجامع الفقهية اجتهدوا داخل المصرف، هذا يعتبر فقير، هذا يعتبر في سبيل الله، هذا يعتبر ابن سبيل، هذه اجتهادات خاصة فيهم. ولكن سبحان الله يشاء الله أنه تكون مصارف اللي بيستحقوا الزكاة واللي بياخذوا الزكاة هن 8. طيب لمين اللي بيعطيها؟ هلا فيني ادفع الزكاة ويكون لي ثواب انفاق اخراج الزكاة، وفي اعطي الزكاة للقريب تاعي الفقير اللي منه بنفقتي، يعني اللي انا ما واجب علي نفقته. نعم. واعطيه الزكاة بكون بدل ما ياخذ ثواب بياخذ ثوابين، بياخذ ثواب الزكاة وصلة الرحم. رائع. يكون ضعف الثواب شو مرتين. نعم. لذلك لما نيجي نقول عبارة العوام بيقول لك الأقربون أولى بالمعروف، هي مردها للقاعدة الفقهية. حتى النبي عليه الصلاة والسلام قال إنها تكون صلة، أنها تكون يعني أداء فريضة ورحمة، صلة يعني صلة أرحام، صلة أرحام، فبيتضاعف هون الثواب لاثنين. يعني أنا إذا بدي بلش بدور بالحواشي تاعيتي أو بأهلي، مش اللفظ الحواشي الفقهي يعني بلغتنا العامية، يعني قرايبيني اللي منه واجب علي شرعا النفقة عليهم، مش مثل أولادي، مش مثل أمي وبي الفقراء أو خلاف ذلك، اللي هن منهم واجب علي نفقتهم، وإذا كانوا ضعاف ببدأ فيهم بالزكاة. طيب هل نكتفي بالإعطاء الفردي؟ لا، المسلمين كثر وقلة مثلا اللي هن بيقدروا يطلعوا الزكاة لأهله أو يدوروا مين الفقير. لذلك الفقهاء بالماضي شو قالوا؟ وانتبهوا للعبارة مش عم بقولها مقلوبة. قال فضل الفقراء على الأغنياء، احنا شو بنفكر الحكاية معكوسة. نعم. فضل الفقراء على الأغنياء كبير. شو قال الفقهاء؟ الفقراء فضلهم على الأغنياء كبير. قالوا ليه؟ قال لأنه هن لو ما الفقير بياخد منه ما بياخد هذاك الثواب. سبحان الله. لأنهم سبب في إثابتهم. نعم. لأنهم سبب في إثابتهم. الناس شو بظنوا؟ بقول لك لا يمكن عم بقول قصده الغني على الفقير. لا، الفقهاء شو قالوا؟ قالوا الغني بياخد الفضل من مين؟ مين المتفضل عليه؟ الفقير متفضل عليه، لأنه لولا الفقير اللي بده ياخد ماله ما أخذ الغني ثواب، ما أخذ الغني ثواب. أنا بعطيهم للمستحقين وبلش بالحواشتين. طيب هل هذا بالإعطاء الفردي حل؟ لا. بالمجتمعات لما كبرت وما بقى نظام العيلة والقبيلة وكذا هو اللي وصارت مدن مفتوحة، كان لابد من مؤسسات. نعم. والمؤسسات مثل صندوق الزكاة اللي هي جهة بتكون تابعة للمرجعية واللي بتقبض الزكاة. ليه؟ لأنه لابد من تنظيم الزكاة من ولي الأمر. لما يكون ما في ولي أمر نحن بناخد الجهة المرجعية اللي هي مثلا بلبنان لنقول فرضا دار الفتوى. دار الفتوى أنشأت للعناية بفريضة الزكاة صندوق الزكاة. صندوق الزكاة بيشتغل مؤسساتيا مش انفعاليا ولا خلاف ذلك. بيجي عنده في شيء اسمه بحث اجتماعي، في شيء اسمه كذا، وتدرج وصولا للقرار قد ايه بينعطى. هلا يمكن بعض الناس يقول لك طيب ما صندوق الزكاة أنا محتاج مثلا نقول لابني فرق عملية $8000 أعطوني 1000. ما هو أمامه يعني خياراته لصندوق الزكاة مش كتير، أمامه حصيلة محدودة وحاجة فقراء كبيرة جدا. كيف بده يعمل؟ مع انه في رأي هلا من شوي كنا عم نتناقش مع احد الزملاء انه بيجي بقول لك انه يا اخي انا اعطي ل 2 3 ويبطلوا فقراء ولا اعطي الكتار. بقول لك ايه هذه اولويه وهذا خيار انت قرار بتاخده. مع انه هذا اللي احنا اللي بنقوله تمليك الزكاه. حتى عمر وصل الحال اعطيه نفقه سنه، اعطيه نفقه عمر مش نفقه سنه. نعم. نفقه عمر يعني تكفي له بقيه عمره. لما تكون الحصيله كبيره فيك تعطيه، اما لما تكون الحصيله صغيره بدك تكيف في حالك
مع الامكانيات المتاحه. يعني انا عندي اليوم لنقول فرضا 1000 فقير، وفرضا للتبسيط عندي 100,000 دولار. نعم. ال100,000 على ال1000 يعني متوسط اللي بده يستفيد منهم الفقير بالعدد بالمثال تاعنا $100. طيب انا كيف بدي اعطيه 100,000 لواحد؟ والبقيه شو بقول لك؟ بقول لك طيب خيي انت بدك تغني، بس انا خليني اعيش اول. فهي تسابق اولويات، هي نعم. سياسه. هيدا الشيء بيخليني اسالك دكتور سمير الشاعر، يعني بدل من صرف اموال الزكاه على الفقراء، لماذا لا تقام مشاريع انتاجيه وتوظيفهم؟ هذا المشروع الدولي الوحيد اللي عملته تطبيقيا كانت السودان. نعم. كان هذا القرار موجود شرعا يجوز. شرعا يجوز. المجامع الفقهيه افتت نعم. بذلك، قالت يا عمي حالة الامه عندنا صعبه والفقراء فيها كتير ولا بد من تحويل الامر الى استثماري وانتاجي. ولكن واجهتهم مشكله بهالفتره، انتم عم تبني تغير الاسعار وخلاف ذلك، المهم استثمرت اموال كتيره، والمصانع مهما كترت عم بتكلف مليارات وهي بتخدم على المدى الطويل. اصلا بدها 5-6 سنوات لتتعمر بس نرصد للاموال، ثم تيجي تنتجيها بطريقه سليمه. حتى تجربه السودان لما بنت مع المؤسسات هيدي كمان وجهتها مشكله ثانيه، حتى بدك توظفيهم قليل، وحتى اللي بدك تملكيهم الاسهم قله. لما جيت تملكي الاسهم عشان ياخذوا ارباح، طيب اجت بما انه هذا مشروع منه ربحي، بدا هيك تفكيرهم، هو مفترض ربحي يعني يكون، بدات ارباح هذه المشاريع تكون ضعيفه ثم خسرت. فقالوا لك لا يا اخي انا كيف بدي اجمد هذا المال كله وبالاخر انا يستفيد منه 100 واحد؟ فهي برجع بعد لك ترتيب اولويات. يوم ما تفيد الحاجه، يعني زي زمان عمر بن عبد العزيز صار يدلل على الزكاه. ليه؟ لانه ما بقى في فقراء وما بقى في حاجه، ساعتها بتتفنني في اخراج الزكاه. اما ناس عم تموت من الجوع، او ناس ما قدرت تتعالج، او ناس ما عندها كفايه تفوت ابنها ليتعلم، كيف بدك تواجهها؟ بانه والله انا اسف ما اعطيكم، اعطي الزكاه اللي حصلتها ل3 او ل5 او ل10 او ل15. هذه خيار بتاخذوا الاداره. فيك تقول لي والله بيعملوا تنسيق جزء هيك وجزء هيك، ممكن، بس برجع كله مرده للحصيله. كل ما تكبر الحصيله كل ما الحلول الاداريه بتكون اسهل. صحيح. خلينا نحكي الاشخاص الذين لا تعطى لهم الزكاه، من هم الذين لا تعطى لهم الزكاه؟ كل اللي هن خارج المصارف 8 اللي ذكرناهم محددين بالآية 60 من سورة التوبة، هدول لا يجوز لهم أن يأخذوا. يعني الغني لا يجوز له أن يأخذ الزكاة. الإنسان المكتفي أو اللي هو بنفقة غيره مثلا، ونفقة غيره كيفيته كمان. يعني مثلا أنا ما في أخذ، يعني فرضا إذا أنا إنسان صغير مني بالغ، ما في يروح له لبي يعطيني الزكاة لإلي. ليه؟ لأنه أنا بكون عم خفف عن بي نفقة. أنا صغير دون البلوغ، فبالتالي بنفقتي شرعا على والدي، نفقتي شرعا على والدي. فبالتالي كل من اكتفى المكتفي سواء بماله أو بالنفقة، هذا لا يجوز له أن يأخذ الزكاة. طبعا في كلام عند الفقهاء، وهذا شيء لحديث رسول الله عليه الصلاة والسلام. قال النبي عليه الصلاة والسلام لا يأخذون من الزكاة لرفعة مقامهم ولمقام النبوة فيهم، وبأنها هي أوساخ الناس وخلاف ذلك. ولكن هناك فقهاء قالوا يا جماعة طيب إذا احنا بدنا نطبق هذا الكلام، بنترك لكن قرابة النبي وسلالة النبي فقراء يتكففون الناس. وبدأ يصير جدل فقهي بين الفقهاء، وحتى هذا من مش قديم، مش من اليوم يعني. قالوا يا خي طيب ما في أغنياء من آل النبي عليه الصلاة والسلام أعطوا زكاة آل النبي لفقراء آل النبي، وآخرين قالوا لا يعطوا حفظا لكرامتهم والاستمرار عيشهم بكرامة. ما زالت الفتوى في أغلب بلاد الشام، إذا بيعرفوا إنسان منسوب ما بيعطوا. ولكن بما أنه اليوم تغير الحال والعائلات ما بقى عندها شجرة النسب، ما بقى يعرفوا أغلب العائلات مين المنسوب ومين اللي منه منسوب، فاختلطت الأمور، وبيعطى الزكاة لأنه ما قادرين يتحروا عن نسب النبي. هذا من حيث الشق الفقهي. أما التطبيقي عمليا يصعب عليك تتبع هذا الأمر، يصعب تتبع هذا الأمر. وفي قول عنده يعني يفتى على قول بعض الفقهاء بأنه يعطوا من الزكاة. فإذا إما لشرفهم كآل النبي، وإما لاكتفائهم بمالهم، أو اكتفائهم بالنفقة عليهم. أما كل من كان من المصارف 8 فهو بيأخذ الزكاة. نعم. كيفية صرف الزكاة، يعني الآداب واجب اتباعها في صرف أموال الزكاة؟ هلا يعني إحنا دين الرحمة، دين الأخلاق، دين الأدب. ما بيجي أنا لما بدي أعطي يعني ربي سبحانه وتعالى جعل يد العليا ويد الفقير هي الدنيا. ما بيجي لأنه أنا يد العليا بيجي بقول له ليك هذا مال هذا مال زكاة، ليك أنت كذا. لا، إحنا ما بيجوز المن بالصدقة، وبدنا نفعل كل ما يمكن لحفظ كرامة هذا الفقير هو عم يأخذ الزكاة. نعم.
يعني لا بد أن نرفع عنه الحرج وأن نشعره بأنه هو صاحب فضل وصاحب حق علينا، لأنه بس نحفظ كرامته هو بيقول المجتمع حفظ كرامتي فأنا بحفظ كرامته. ولا ليه بنيجي بنلاقي الانحراف الإجرامي وبنلاقي الانحراف الأخلاقي وبنلاقي كذا. نعم. لما نلاقي إنه الناس عم بتقول لك هاني ما عم باكل، ولما عم يعطيني عم يزلني وخلاف ذلك بيطلع حاقد ناقم وخلاف ذلك. لا، احنا مفترض دين الرحمة دين الأخلاق إيانا والمن أن نتحلى بأكبر من أحد مزايا المؤسسات أنه الشخص مباشرة ما بيعطي زكاته، وحتى الفقير لما بيأخذ من مؤسسة أخف وطأ على نفسه. يعني الله سبحانه وتعالى يلطف بعباده جميعا فقيرهم وغنيهم، بس ما سهل على النفس مد الإيد. يعني لما ربنا سبحانه وتعالى ميز بعض الأيدي لحكمة يريده الله بأن تكون هي العليا، والأخرى ابتلاها بأن تكون هي الدنيا لحكمة، وهذا من ابتلاء الدنيا. بس ما سهل أن تكون يد من تحت، ما سهل على النفس. ولكن مهارتنا ألا نجرح كرامة المحتاج، مهارتنا ألا نحرج يتيم، مهارتنا ألا شو بدك. يعني أنا شو بدي أقول، الإسلام قال أكتر مني والشرع قال أكتر مني، وحديث رسول الله حفظت ماء وجههم وكرامتهم وأدبهم، حتى كانوا يتنافسوا بالسر كيف يطلع الصدقة، ما يعرفوا أنه هذا كان يعطي الصدقة لهذا غير لغاية ما يموت. نعم. شوف الأدب وين، عشان يحفظوا له كرامته أنه هو ما مد إيده، هو محتاج، هو ما كذا. نسأل الله أن يعلمنا الأدب. الله. نعم. هل يجوز دكتور سمير صرف الزكاة في بناء المساجد والأوقاف وشراء المصاحف وتوزيعها؟ هدول الثلاثة لا، هدول الثلاثة بتاتا. في كتير من الناس بيقول لك أنا بطلع زكاتي بروح بعطيها للمسجد. المسجد ليس من مصارف الزكاة المذكورة بالآية. الأوقاف هي ليست فرضا، فبالتالي من أوقفها هو ينفق عليها. المصاحف لها من ينفق عليها، وبالتالي هي ليست من مصارف الزكاة. نعم. هي ليست من مصارف الزكاة، فالزكاة لها أهلها، لا نقحم غيرهم فيها. وإن شاء الله اللي معترين عم ياخذوا حقهم، وإن شاء الله اللي معترين عم ياخذوا. أما حجة إنه هذا جامع، هذا مال الله، هذا عم يرفع أذان الله، عم يرفع القرآن، ويكن أخرج من ما هو المسلم ما بس عليه زكاة، عليها عنده أموال كتير، يطلع صدقات، يطلع هبات، يطلع شو ما بده. ولا أنت جيت تبخل بحق الله وتاخذ من حق الفقير، اتقويت على الفقير وما بدك تعطي من مالك؟ لا، روح أعطي من مالك أشياء تانية. اللي بدك تعطي من الزكاة، الزكاة حق الفقير. زكاة الفطر تختلف عن الزكاة بالأحكام عموما لا. نعم. بالأحكام عموما لا، ولكن الناس تحتاط بزكاة الفطر، وخاصة أنه وقت ضيق هي تجب بأواخر رمضان. زكاة الفطر يجوز دفعها في صندوق الجامع؟ لا، كل أنواع الزكاة بالمطلق لا تدخل في صندوق الجامع. نعم. الزكاة الفطر عادة ما بيأخروها بعد صلاة العيد، بيسعوا انه دايما تنصرف وتوصل للفقراء قبل صلاة العيد. بدنا نحكي بالتفصيل عن حل النساء دكتور سمير، وانا ما بعد الفاصل الاخ ربيع عم بيقول عنا فاصل، بنعود بعدها لمتابعة لقائنا ان شاء الله. مجددا مستمعينا الكرام، أحييكم عبر أثير إذاعة صوت بيروت ولبنان الواحد، وأحيي ضيفي من جديد أستاذ المحاسبة والاقتصاد الإسلامي وأيضا عضو سابق في مجلس أمناء صندوق الزكاة في لبنان الدكتور سمير الشاعر. أهلا وسهلا فيك من جديد دكتور سمير. أنا حابة فوت قبل ما نحكي عن حلي النساء، خلينا ناخد بعض العناوين اللي وردت على الواتساب. السؤال الأول: هناك مستجد في وعاء الزكاة من جهة أنواع من الاستثمار لم تكن زمن قدامى الفقهاء كالماجن والمزارع والفنادق. صحيح. ووسائل النقل البري والبحري والجوي والخدمات والمهن الحرة. ما رأيكم الفقهي وإلى أين وصلت المجامع الفقهية بهذا الموضوع؟ هناك تقسيم مختلف عن يعني الزكوات سابقا 4. نعم. اليوم التقسيم على أساس تقريبا هن 10، ضموا لهم الصناعات، ضموا لهم الخدمات، ضموا لهم المحاجر، ضموا لهم الصيد البحري، الثروات البحرية والثروات البرية، ضموا لهم قلنا الخدمات بشكل الواسع بمفهوم الواسع، بما فيها الفنادق، بما فيها النقل، بما فيها كذا. في تقسيم اليوم مختلف.
واللي جد علينا وكان هو اللي جد واسع اللي هو الكسب الوظيفي. الكسب الوظيفي من 3 محاور: الحرفيين مثل حداد نجار خلاف ذلك، المهنيين مثل طبيب مثل محامي مثل كذا، وعندك الموظفين الثابتين. هيدا القطاع هو اللي من أكثرهم حداثة وأوسعهم اليوم انتشارا. فالتقسيم هو المجامع الفقهية أعادت التقسيم وعلى أصول الزكوات الأربعة التي كانت قائمة. معه حق وعنده صوابي اللي بعد هالسؤال. نعم. هل يجوز تحويل الزكاة لغير مصارفها 8 المحددة في الآية 60 من سورة التوبة؟ سبق وحكينا عنه. لا أكيد قلنا لا. ما نصيب العاملين عليها من الزكاة؟ ونجد اليوم بعض اللجان والصناديق تستهلك إدارة وإيجارات وسفر وتقنيات الكثير، ولا يوجد ولا من يوجه أو ينتقد. هلا يبدو عنده معرفة بالواقع على الأرض. عادة الفقهاء أخذوا بقول الشافعية أن لكل مصرف تمن. الفقهاء الآخرين قالوا لا، المصارف الثمانية نعم. اللي موجود منه واللي أكثر حاجة هو اللي بياخد. نعم. في رأي عند الفقهاء الشافعية أنه يكون كل مصرف له تمن. يعني إذا إحنا أخذنا 80,000 دولار زكاة من الناس، بنعطي لكل مصرف من 8 10,000. على قاعدة الثمن شو أوسط المجامع الفقهية؟ أن تسعى مؤسسات الزكاة التي تدير الزكاة، وليس كل مين هو لم زكاة. عم نحكي عن المؤسسات المرجعية التي تتبع الجهات النظامية أو اللي هي بديل ولي الأمر، أو إذا كانت بعض الدول عندها صناديق زكاة تتبع ولي الأمر مباشرة. فهي اللي فقط الجهة التي تعطي أو تأخذ مصاريف للزكاة بمقدار الثمن، يعني ما تزيد عن 12.5%. ما تزيد عن 12.5%. لذلك بيحرص صندوق الزكاة انه يضل ضمن النسبة، رغم انه احيانا تجي بعض الضغوط فبيضطر يتحملوها بعض الميسورين او خلاف ذلك حتى يبقى، وهو تقريبا محافظ على نسبة 11 وشيء من هذا القبيل. هلا اللي عم يحكي عليه زميلنا يبدو بشوف الجمعيات او لدرجة انه من شيء اسبوع او 10 ايام اتصلت فيه وحدة على الشخصي، يعني انه انا طيب بوزع زكاة وربنا قالوا العاملين على بياخد منا. لا يستطيع أي إنسان أنه يأخذ من الزكاة إلا الجهة المرجعية فقط هي، لأنه إذا فتحنا ذلك تصبح أموال الزكاة للاستكساب. وقد واحد يجي يقول لك أنا عامل عليها وبنفس الوقت فقير، أنا عامل عليها وبنفس الوقت غارم، أنا عامل عليها فيصبح يعني خرجنا على منطق اللغة العامية اليوم أو اللغة المهنية اليوم، خرجنا من الشفافية. نعم. فبالتالي أغلب الجمعيات تسعى أنها تلتزم، رغم أنه كان في مسعى ودعا له الشيخ خليل الميس صاحب السماحة، الشيخ خليل الميس وصاحب السماحة اللدن، أنه يا جماعة خلينا صندوق الزكاة يختص بالزكاة والأموال الأخرى الصدقات والتبرعات تاخذها باقي الجمعيات. طبعا هذا المسعى لم يفلح، ولكن نحن ندعو إلى تعظيمه. هلا ما بدنا يفهم كلامنا أنه نحن عم نطعم بأي جمعية أبدا. كثير من الجمعيات تنفق، بعض الجمعيات لا احنا خلينا نعمم الخير ونحسن الظن. نعم. هلا بعض الجمعيات أو كذا هذا كله يعلم نفسه أمام الله، حنتحاسب، ما حيتحاسبوا قدامي ولا قدامك ولا كذا. اللي عم نقول نحن عامة الجمعيات اللي هن بياخذوا زكوات بيحاولوا يحصلوا مصاريفهم الإدارية من الأموال التانية، بيحاولوا يحصلوا وبيسعوا انه يطلعوا زكاتهم بالاغلب. يعني انا مثلا ما بدي انه بعرف كل العمل الخيري، ولكن عندي مجموعه من الناس اللي بيشتغل فيهم مع العمل الخيري عندي اطلاع يحرصوا انه يوصل اغلب مال الزكاه حتى نصيب العاملين اللي عليها. هن مضطرين ياخذوا بلغتهم العاميه او بممارستهم انه ياخذوا جزء منه، بس عم يسعوا انه بقدر المستطاع انه يطلعوا اغلب مال الزكاه لاصحاب الاستحقاق من المصارف الثمانيه. نعم. سؤال اخر: هل ثروات باطن الارض من معادن ونفط وغاز وماء للبيع ورمال وحجارة وغوص البحر تدخل في الركاز وزكاتها الخمس؟ ليست كلها في الركاز، الخمس يعني الخمس. كيف نعرض ونصل إلى هذا وهو لا يبقي أي فقير في العالم؟ لك هلا أول سؤاله صحيح. هلا أول سؤاله يبدو متابع بعض المسائل الفقهية وخاصة ما يسمى المال العام. نحن عندنا مشكلة والآن الخلاف قائم فيها. طلب من فترة من الزمان من المجامع الفقهية إعادة النظر بموضوع البترول والغاز اللي هو بتحط إيد الدولة عليه. نعم. إنه هيدي أموال ضخمة، هل عليها زكاة ولا ما عليها زكاة؟ هلا ليه هن الآن ما عم ياخذوا عليها زكاة؟ لأنه المال العام ذاهب للنفع العام، فبالتالي ما فيه زكاة. نعم.
لما عم بيلاقوا حالة الفقر عم تزداد، في بعض الفقراء بقول لك يا اخي ليش ما بدنا ناخذ عليها زكاة؟ خلينا نحط حد ادنى الزامي زي ما بيعملوا ببعض الدساتير قانونا، انه مثلا في نسبة من الموازنة لابد ان تكون للعمل الاجتماعي. هذا مسعى بعد ما طلع فيه الفتوى نهائيا. الى الان المعمول فيه ان ما يدخل ضمن المال العام لا زكاة فيه، اللي هو من ذهب من معادن وبترول وغاز وخلاف ذلك. اما ما كان مملوك ملكية خاصة فالزكاة قائمة فيه. نعم. طبعا في تفاصيل ليست كلها ب20% بالخبز، لا، في بالمحاجر جزء منه على 20%، 10%، في جزء بالصيد البحري بتحول لما يكون صناعي بيكون 2.5%، او عموم الصيد بيكون 10%، وهكذا على حسب الحالة. في تفصيل فقهي عند المختصين بذلك. نعم. من قام بجمع المال لشراء سيارة او شراء بيت، هل عليه زكاة؟ هيدا كتير بيسألوا عنه بشكل غير عادي. واحد عم يصمد ليشتري بيت، واحد عم يصمد ليشتري سيارة، واحد عم يصمد ليتزوج، واحد عم يصمد ليروح الحج أو خلاف ذلك. بقول لك عليه زكاة؟ الأصل نعم أنه عليه زكاة. هعطيه مثال واقعي عشان يقول لك نعم. أنا حتى بعض يعني قلة من الناس وبعض يعني في عالم من علماء لبنان بعد مشاكل أحد طلابي بإحدى المحافظات عاتبني وصار في جدال فقهي بينه وبينه، قال لي أن هذا مشغول بالحاجات الأصلية، وحسيته مؤخرا لما التقيته أنه تراجع عن هذه الفتوى. هو أنا ما وافقته بيومها، قلت له أنه كذا كذا. المهم لأقول لك كيف مثال، حاعطيكي مثال. أنا مصمد لا أتزوج، تعب والدي وفات على المستشفى واحتاج مصاري، بعطيه ولا ما بعطيه؟ بقول له هدول مصمدون للزواج. لا أكيد رح تعطيه. فبالتالي هذا مال لي سلطان عليه، فحماية هذا المال تكون بأداء زكاتي. امتى مثلا ببطل انا الي سلطان عليه؟ لو انا هال$10,000 اللي كنت مصمدها فرضا اجتني فرصه احطهم مقدم لشقه، نعم، وبلش علي اقساط، انا بكون علي زكاه الان؟ لا، ما بقى علي زكاه. ولو تعب والدي ما في يحط له مصاري منها، لانه ما بقى لي سلطان على هذا المال، اصبح في ذمه الاخرى، بل اصبح في ذمه دين اخر. فالمال طالما انه تحت يدك وهو في ملكك وتملكه ملكا تاما. شو يعني ملك تام؟ يعني لك حرية التصرف فيه. صحيح. فأنت لابد أن تزكي واطلب يعني من يزكي. طبعا هي لما بصمد بالقرش، احنا بنقول بالعامية، بقول لك عم حط القرش على القرش صعبة وكذا، انت اطلب الخلف، يعني اطلب البركة وانه يعوضك الله احسن منه، وربنا سبحانه وتعالى واسع كريم لا يعجزه أن يعوض عليك، فليزكي. يعني أنا ببداية الحلقة أشرت بالمقدمة دكتور سمير بأن مع الأسف فريضة الزكاة أصبحت شبه معطلة عند الأغلب من المسلمين، وهذا اللي كنا عم نشوفه. والله لك أنا ما حبيت شرعك فيها، لأنه ممكن تكون أنت عندك داتا تعيتك، بس أنا بحسن النظام بالمسلمين، ولكن ما شرط كل مسلم يكون عم بيعطيك أو عم يورجيك. نحن أكيد ما أشرنا عم يورجيك وين عم يعطي زكاته، أو في كثير من الناس ما بيعطوا زكواته للمؤسسات، هن بيعطوا مباشرة ولو كانوا أغنياء، بيجيبوا ناس وبيوزعوا. يعني أنا مثلا مؤخرا حتى أحد قريب مني يعني قال لي خي أنا بحطهم بظروفي وعامل لائحة، أنا لحالي عندي مثلا نقول 140 اسم، الثاني عنده مثلا 150 اسم، ببرم عليهم بسلمهم الظروف في بيته. فالناس كثير منا ما شرط إذا ما شفت منا الزكاة بمؤسستك أو أنت قالت لك، في ناس كتير بتحروا الستر. ليه؟ لأنه الرغبانين بالثواب من مين؟ من الله. ما طالب السمعة منك ومني، هو يبتغي رضا الله. قلت لك حتى سابقا كانوا ما يعرفوا أنه فلان كان يزكي إلا لما يموت. ليه؟ لأنه هو يبتغي الرضا من الله، ما بده يدخل الرياء على قلبه. فأنا يعني ما لا أنفي إنه في ناس لا تدفع زكاة، ولكن أنا بقول إن شاء الله، أنا بحسن ظن بقول عامة المسلمين بيدفعوا زكاة. خلينا نحكي عن موضوع المجوهرات اللي أكتر شيء بهم موضوع السيدات والنساء. ينتبهوا المستمعين للي حقوله عن الحلي. الحلي خلينا نبدأ بتقسيمه: حلي الذهب والفضة وحلي المجوهرات. مهما بلغت قيمة الحجر، الماس، فيروزج، شو بدك تسمي أسماء كتيرة، من النادر إلى المقبول إلى الكبير إلى الصغير، كل أنواع الحجر لا زكاة فيها. انتبهوا شو عم بقول، كل أنواع الحجر لا زكاة فيها. يعني أنا اليوم عندي خاتم خطبتي أو محبس خطبتي أو اللي بدكم دي تسموه، عندي عليه حص ألماس 2 إيرات. ما 2 إيرات اللي بتزكوا، الذهب اللي حامل 2 إيرات هو اللي بتزكى. حتى تشوفي الرحمة الربانية. ليه؟ لأنه الفقهاء قالوا هذا من تبر الأرض. يعني هذا من طبيعة الأرض، ولكن خصه الله ببعض الخصائص،
فلذلك شو حتى اسمه اللفظ العلمي شو حجر كريم. نعم. حجر مميز عن غيره بس، ولكن لا أصبحت له قيمة. هلا بيجي واحد بيقول لك يعني انه انت عم تقول انه هيدول الاغنياء ما يدفعوا. انا ما قلت هيك، انا عم بقول الحكم الفقهي. بدك تعطي زكاة، هلا بقول لك شو تعمل. بدك تعطي اموال زيادة من الزكاة، اعطي، ما حدا يقول لك لا. الذهب والفضة اللي مملوكين للمرأة هؤلاء يزكوا. طيب كيف يزكوا؟ فرضا لنقول زوجتي عندها 400 جرام ذهب، هي ببيئة أهلها، ببيئة عمتها، ببيئة اخواتها، ببيئة كذا، شو بيلبسوا ذهب؟ فرضا اسوري وسلسلة وخلاف ذلك بيطلعوا شي 250 جرام، وهي قد ايه مالكة؟ 400. نعم. ال 250 جرام الأولى هيدي معفية. ليه؟ لأن هذا من التحلي المعتاد، وهذه خصوصية للنساء خصهم الله بها. ما زاد عن المعتاد في وسط المرأة الاجتماعي هو الذي يخضع للزكاة. يعني أنا فرضا المثال اللي ضربناه عن زوجتي أنه هي عندها 150 زيادة عن المعتاد، هي بتزكي ال 150. طب واحد بيقول لك أنا بدي زكي الكل، خير وبركة. في رأي فقهي بيقول لك زكي قليله وكثيره، ما حدا بيقول لك لا، بس احنا عم نقول المفتى به والمعمول به اليوم في المجامع الفقهية. طيب واحد قال لك أنا عندي ذهب ولكن عندي أحجار كريمة كمان بدي زكي، ساعتها بنقول له لا، شوف شو بتقول، احسبه كزكاة، ضرب قيمته ب 2.5%، ولكن عندما تخرج هذا المال بتقول هذه زكاة حلي. مثلا المرأة بتقول هذه زكاة حلي وما زاد صدقة، لأنه بالشرع في عندنا مال يسمى زكاة، والزكاة هي سميت في القرآن صدقة. لذلك الصدقة، الزكاة، كل زكاة صدقة، بس مش كل صدقة زكاة. يعني أنا في عندي صدقات مشروطة، في عندي صدقات لكذا، في عندي تبرعات، في عندي هبات، في عندي تطوعات، وهكذا. فإحنا بنظن أنه المال الإسلامي اللي هو بيعمل بالعمل الخيري قليل. انظر الأوقاف مال كثير، نعم. انظري أموال المساجد مال كثير، انظري أموال طباعة المصاحف مال كثير، انظر لأموال دور الأيتام مال كثير. فعندنا كثير من الأموال بخلاف الزكاة. نعم. بخلاف الزكاة. فلذلك ما نظن أنه هي بس هذا المال. بتقول هذه زكاة مالي وما زاد صدقة. حتى الإنسان إذا هو عم يطلع زكاته للاحتياط، لعله نسي شي مال أو شيء أو كذا، يزيد مبلغ بسيط ويقول هذه زكاة مالي وما زاد صدقة. نعم. وما زاد صدقة للإطمئنان يعني ما كانت تملكه في بيت أهلها، مش ما تملكه في بيت، ما هو يعني شو بتلبسه نساء عائلتها. نعم. مش النساء عائلة زوجها، لأنه ممكن تكون مرة غنية وزوجها فقير، أو ممكن يكون الزوج غني والمرأة فقيرة. نعم. نحن بنقول وسطها الاجتماعي، يعني بيئتها الأصلية. يعني عماتها أكبر مثال تضرب فيه، عماتها شو بيلبسوا؟ 200 جرام، 150 جرام، 100 جرام، 300 جرام، 1000 جرام، على حسب وسطها الاجتماعي. إذا كان عند زيادة عما يلبس في وسطها الاجتماعي، الزيادة فقط تزكى، مش كل الذهب، فقط الزيادة تزكى. نعم. سؤالي الأخير لحضرتك دكتور سمير الشاعر، كيف يسهم أو كيف تسهم الزكاة بالتكافل الاجتماعي وكسر الفوارق والتباعد بين الفقراء؟ هي أصلها إذا بتطلع بالزكاة بالآية 60 من سورة التوبة شو بدأت بمين؟ إنما الصدقات لمن؟ الفقراء والمساكين. نعم. أكثر فئتين محتاجين. فإحنا عندنا توصية وعندنا أمر رباني وعندنا حث من الله عز وجل أن لا نبقي هذه الشرائح ضعيفة. ليه؟ لأنه كل ما زادت الشرائح ضعفا كل ما زادت الأمراض الاجتماعية، والأمراض الاجتماعية ما بتتخيلي، مثل الجرثومة ما بتتخيلي وين ممكن تنتهي. وإحنا للأسف عم نبخل بحق الله، فعم نعاني. بنقول ليك المجتمع شو صار فيه؟ ما بقى فيه أمان، ما بقى فيه أخلاق، ما بقى فيه. ما هي سلسلة. الفساد زي كرة الثلج، إذا لحق وبلش ما بيوقف. والآفات الاجتماعية زي كرة الثلج، إذا بلشت ما بسهولة بتنتهي. فإحنا لما نعطي حق الله، ربنا سبحانه وتعالى جعل دورة في الحياة، الغني يعطي الفقير والفقير يعطي الفقير اللي مثله ويشتري منه وكذا. بتطلعي هلا خديها اقتصاديا، معلش لو طلعنا مع المستمعين لأننا شغل اقتصادي، مين اللي أكتر واحد بينفق؟ الفقير ولا الغني؟ الغني أكيد. لا، الفقير. الغني بس يجي مال ما عنده حاجة استهلاكية على إنه يخبيه أكثر. لا ما عنده حاجة. يعني الفقير محتاج ياكل ويلبس ويشرب ويتعلم ويعلم اولاده، اجى شويه مصاري بتسعى انه يطبق الكل. بينما الفقير الغني اغلب احتياجاته متامنه. فبتلاقي اللي بحرك عجله الاقتصاد مين؟ المستهلكين. مين اللي بيستهلك اكثر؟ الفقراء. نعم. فاللي عم يطلع زكاته عم يخدم حاله، عم يخدم شركته، عم يخدم مؤسسته، عم يخدم اقتصاده.
حتى نشوف الرحمة الربانية. بس نحن على ذوقنا بدنا نعمل دين، وعلى ذوقنا بدنا نعمل فتاوى، وعلى ذوقنا بنعطي أو ما بنعطي. أو في واحد إذا شاف الزكاة طلعت كبيرة عليه، حتجيني ذبحة قلبية، أنا ما في أدفع هالمبلغ، بمرض إذا دفعته. طيب أنت الآن عم بتدعي هيك، فبكرة لما يمرض مالك وما تعرف ليه راح، وكثير من الناس ما بيعرفوا السبب كيف خرب مالهم. نرجع للحديث اللي بدأنا فيه، ما بقيت الزكاة في مال إلا شو أفسدته. هيك قال الرسول عليه الصلاة والسلام. حتى إحنا بالعامية شو بنقول؟ ما في عائل بيجيب صندوقة وبحط فيها تفاحة خربانة. حدا بيجيب تفاحة منيح وبحط بيناتهم تفاحة خربانة. لما تترك الزكاة جويت مالك حطيت سبب لهلاك هذا المال ولفساد هذا المال. إياك، بالعكس أنت واجب عليك أنك تحمي مالك، وواجب عليك تعطي الصدقة. لذلك الرسول شو قال؟ ما بقيت الزكاة في مال إلا أفسدته، وبرواية إلا أهلكته. لذلك في ناس ما بقول لك والله ما بعرف كيف بقول لك فلان حيجن حيفقع راسه، كيف راحت ماله، كيف راحت ثروته. أحيانا ربنا سبحانه وتعالى يسبب أسباب بالنسبة لنا بغير منطقية وغير عقلية، بس إذا بتربطيها لا عقلية ومنطقية. بس هو لأنه بده يتعامى عن المشكلة، هو يتعامى عن المشكلة، فبقول لك أنا ما عندي سبب. لا، حقيقة أنت أخليت بحق الله، أنت أخليت بحق الله. نعم، سبحان الله. وصلنا لنهاية لقائنا دكتور سمير، بتحب تضيف شيء بآخر اللقاء؟ بس بدي أعيدك وعيد المستمعين الكرام، طبعا جيت أنا بآخر رمضان، بنعيدهم مرتين، مرة برمضان ومرة بالعيد الفطر إن شاء الله. الله يهل علينا بالخير واليوم والبركات، وأتمنى لكم مزيد توفيق وسداد، ونسأل الله لنا ولكم القبول والعتق في هذا الشهر الكريم. وأنا بدوري كمان بعيدك وبعيد المستمعين كل رمضان وأنتم بخير. بنلتقي نحن أكيد بالأسبوع الجاي، بيكون أول حلقة بعد شهر رمضان المبارك. دكتور سمير الشاعر، عضو سابق في مجلس أمناء صندوق الزكاة في لبنان، وأيضا أستاذ المحاسبة والاقتصاد الإسلامي، شكرا لحضورك. شكرا لزميلي على الهندسة الصوتية لحلقة اليوم ربيع الترك. نلتقي في الأسبوع المقبل بإذن الله. كانت معكم جمانة يوسف.